مرحبا بكم في la première vidéo تاع topic marketing. Topic, c'est le sujet, d'accord. ال sujet تاعنا marketing, c'est parmi les sujets اللي يحيرو بزاف الناس، وهاد ال sujet يحير بزاف الناس اللي يكونوا راح يدخلوا لل domaine على جال عفسة، وهاد العفسة كيما نقولو هي اللي تصرا بزاف. بالك كاين des facteurs واحد اخرين اللي يصراو، بصح هادي اللي تصرا بزاف كتر. علاه؟ Parce que marketing عنده بزاف les définitions، تسمى عنده بزاف تعريفات، كل واحد كيف يعرفو l'équipe، كل واحد كيف يعرف لك ال marketing. ما كاش شغل définition كامل نقولوها en même temps. حنا les marketeurs ما كاش définition كاع شغل كامل نرضاو بيها، شغل كاع متفاهمين عليها، ما تيكزيستيش هادي وماهيش راح تكون، soit في ال marketing، soit في branding، soit في ال content creation، soit في ال ads، soit. بصح حنايا on est là باش نسهلوها ونعطوك صحيحة، نعطوك la définition صحيحة. Donc انت اختي ولا خويا العزيز، كي راك تحوس على la définition، تقدر تروح deux chemins. عندك ال chemin الاول، تروح وين la plupart يدورو. La plupart يعرفوا لك marketing كيما يعرفوا لك واحد عمرو 5 ans. واش يقول لك؟ يقول لك شوفوا خدمت un nouveau produit، شوفوا produit اللي خدمتو شحال شباب منا، نبارطاجيه معاكم، راكم حابين تشروه، عجبكم produit تاعي ولا مازال؟ هذا هو marketing par rapport الناس اللي مازالهم جدد في ال marketing، مازالهم كيما نقولوا شغل des bébés في ال marketing، c'est des débutants, c'est des amateurs, et cetera, et cetera. يقول لكم شوفوا le produit اللي خدمتو وخممت فيه وشغل تعبت عليه منا, et cetera, et cetera. Donc هذا le produit كي يكون 10 sur 10 بالنسبة ليه، automatiquement كي يدخل ال marché راح تكون عنده ماركة ناجحة. انا كتبت MN parce que ما j'avais pas d'espace. Donc هاد المسوق الجديد هذا كي يدخل لنا هنايا produit 10 sur 10، وصح تقدر تلقى بلي produit عنده هذاك 10 sur 10. حنا beaucoup plus راح نهضروا على les vêtements. Donc انت كي تخدم لي une collection، الخياطة تاعها حوست عليها مليح، les ateliers، بالك خدمت عند واحد تعرفو، شغل la famille ديالك، un cousin ولا quelque chose comme ça، ولا واسمو le tissu، حوست عند les meilleurs, les importateurs, et cetera, et cetera, et cetera. بصح انت غير كملت خرجت le produit، راح تضربك واحد la réalisation بلي le produit ماشي la marque ناجحة. والله يا l'équipe، غير تشوف le stock هذاك تعرف بلي خدمت produit شباب، بصح مازال ما نجحت، مازال ما نجحت la marque تاعك، مازال ما نجحوا اساليب التسويق تاعك. هادي تصرا لك مور ما تخدم le produit. بصح كي تكون راح تخدمو يجوك بزاف شغل، تجيك بزاف motivation في راسك، parce que مازالك في ال comfort zone. انا نحكي لكم على le piège اللي يطيحوا فيه بزاف عباد des débutants، عباد جدد على ال domaine. Automatiquement دوك par exemple انت هاد البنادم كيما قلت لكم يخدم vêtements ولا يخدم زعما par exemple هكذا، تجي في راسو يكون قاعد يقول pourquoi pas نخدم عفسه شغل anti-stress، الناس قاع يقدروا يستعملوها، وشغل تنحي stress وبزاف مليحه، ونقدر نوتيليزيها comme produit. اما لا تخلص عليك تخدم fidget نعيطولو، تعرفوه قاع، هذا خرج واقيل ما نسيت وقتها خرج، وقتها دار ال buzz، يعني les années 2015 هكداك ولا قبل. المهم في هذيك الحقبة هذيك. Donc fidget spinner هذا كي تخدمو ودخل به ال marché، قال والله produit بزاف شبابا. ايا كي دخل ال marché تلقى بلي بزاف عباد خدموه، وبزاف عباد نجحو فيه، وبزاف عباد دارو بزاف دراهم. من بعد انت طيح في واحد ال choc، تقول كيفاه، سبحان الله، وشنو العفسة اللي راطيتها؟ Dis-toi que العفسة اللي راطيتها c'est que نتا راك مديت pourcentage كبير بزاف le produit اللي كان ما لازمش تمدلو هذاك pourcent. ما تمدلوش 100% خويا العزيز، produit ما تمدلوش، jamais تمدلو 100%. Les efforts marketing, les efforts branding, les efforts تاع ال advertisement, les efforts تاع content creation, les efforts تاع ال social media management, et cetera, et cetera، تاع ال KPIs تاعك فتقراهم، analytics, les statistiques، وين راهم هادو خويا العزيز؟ حاب نعرف وين راهم. Donc. ال meilleure practice اللي تقدر ديرو، meilleure طريقه تقدر تديها، c'est تمد le produit تاعك 30%، produit تمدلو 30%. هذيك 30% شغل même كي تخدم، تخدم عفسه شابه l'équipe، تخدم عفسه مليحه، وهذيك 70% يروحوا les efforts marketing تاعك وال planning. تما انت قبل ما تدخل ال marché ما تدخلش براسك. هذا واش راهو يصرى، l'équipe ما تدخلوش براسكم، ما تدخلش بال impulse هذاك. ال impulse شغل نتاك داير في بالك بلي c'est bon، دوك انا غندير ال produit هذاك، c'est bon، كلش من بعد يجيني ساهل. Non، بلي كي تخدم produit وتخرجو وراك واقف في ال stock تاعك، في ال dépôt تاعك، راك تشوف في ال produit تاعك، dis-toi que راك في 30% برك من الرحلة تاعك. 70% هذيك تبقى لك كاع في ال ads، تبقى لك في ال sales techniques، بزاف عفايس. Donc automatiquement نروحو la vraie définition تاع le marketing. هنايا c'est ça la définition technique، هذه هي la définition technique، وهذه اللي راح تفيدكم، وهذه راح كيما ماهيش راح نزيد نسامبليفيها قد هكذا، ما نقدرش نسامبليفيها اكثر من هكذا. Donc l'équipe، وشنو هو ال marketing؟ Marketing هو la connexion et la compréhension تاع l'audience تاعك اللي راك حاب تبيع لها le produit. دوك نعاود لك، marketing هو la connexion، يعني كي توصل، et la compréhension، الفهم تاع l'audience تاعك اللي راك حاب تبيع لها le produit. Donc la connexion و la compréhension، هاي ليك la connexion compréhension. واش تولي l'équipe؟ La bonne connexion et la bonne compréhension تاع l'audience تاعك، target audience تاعك، كي تحطها هنايا تولي un produit. نديرو هكذا P par exemple، هادي كي تكونيكتيها مع ال B اللي هي audience تاعك، يعني الجمهور. L'équipe اللي ما فهمش audience سمحوا لي، audience اللي نحكي على الجمهور، d'accord؟ Audience راك راح تكري un produit بزاف ناجح l'équipe. C'est ça، c'est simple، aussi simple que ça. ما كاش، ما نقدرش نزيد، ما نقدرش نخرج ب définition aussi simple que ça. اصبر نفهمك خير اذا ما فهمتش. Donc l'équipe، المسوق الناجح من البدايه، من الدخله، من قبل الدخله كاع يفهم le problème تاع l'audience تاعو، d'accord؟ Exemple، انا ال target audience تاعي c'est par exemple c'est des filles في عمرهم، تشوف في تسمى ال démographie تاعي يكون من 16، عمرهم من 16 حتى ل 25، صح؟ هاد les filles قاع عندهم problème واحد، ما لقاوش style، خرج واحد style trendy بصح ما كاش في l'Algérie. C'est un problème. انا كي نكونيكتي هاد le problème اللي عند l'audience مع la solution، كونيكتيوها هنايا، صح؟ كي نكونيكتي هاد le problème تاع l'audience مع la solution، هادي problème، problème solution، hop، هاد زوج كي تكونيكتيو automatiquement يخرج produit. Produit راك خلاص كوميرسياليزيتو، خلاص تباع le produit. L'équipe، راكم فاهميني؟ كي يكون عندك هاد le concept وعندك هاد ال framework وال SOP، SOP c'est standard operating procedure. هاد ال SOP هذا l'équipe كيف نفهمكم فيه بالدرجه؟ ال SOP هذا شغل ندوها. شغل نقدروا ندوها comme tradition. ديرها شغل tradition، à chaque fois تكون راح تبدا produit جديد ديرها شغل tradition، شغل SOP، شغل tradition. لازم نجوزو على étape 1، لازم نجوزو على étape 2، لازم نجوزو على étape 3. تسمى c'est des procédures standards تجوز عليهم à chaque fois قبل ما تبدا le produit تاعك. Donc في هاد الحكايه كاع، هاد الحكايه كامل هادي تاع ال marketing من ال A ل Z، راح نخرجو في طريق. عندنا يبقاو لنا deux chemins: يا نخدم produit اللي ما يجيبش مبيعات، zéro ديالنا، بصح capable، problème وين؟ Capable انا راني صارف عليه بزاف. نكمل ولا نزيد؟ نحبسو هنا parce que بزاف. Capable راني صارف عليه بزاف بصح ال revenu ما كاش، même si كاين même قليل كاين. كان par exemple تجيب لي واحد يقول لي خرجت 20 commandes، باني مليح، commandes كتبها com باش ما نطولوش، في 2 mois. الله يهديك خويا العزيز، صح c'est bien راك دير des efforts ومنا ما حبستش، c'est bien و vous encourage منا، بصح 20 commandes في 2 mois وتقول راني مفيد. واش راك تفيد؟ الله يهديك خو، واش راك تبيع قبل؟ اذا تبيع des t-shirts، des t-shirts خويا العزيز، ماكش تبيع des t-shirts Nike، تبيع في ال collection جديدة، راك تبيع في brand جديدة، d'accord؟ Donc هنايا راك هنا غير سي بعد على هادي، parce que بزاف عباد خلصت عليهم هنايا وكرهوا ال business، كرهوا ال marketing، parce que دخلوا بهاد العقلية. بصح انت كي تدخل بهاد العقلية منا خلاص عليك هنايا، خلاص عليك مبيعات، المبيعات تاعك يزيدوا. L'équipe هذيك ال 20، ش ال 20 هذيك والله يا l'équipe 20 commandes par jour، يجوزو عليك يامات كي دير 20 commandes par jour تقول واش راني ندير في حياتي؟ تحكمك ازمه، ازمه منتصف العمر تحكمك. صح تقول chiffre bien، بصح l'équipe كي تلحق تدخل 100 commandes، 200 commandes، 300 commandes، ça dépend le produit، راح تبدل ال mindset تاعك 100% ونوعدك بها، d'accord l'équipe؟ Donc كي نتبعو ونبداو من fondation مليحه، يعني الساس تاعنا يكون صحيح، automatiquement نلحقو لهنا. كيفاش نلحقو هنايا؟ راك تسقسي، تبع la vidéo prochaine.